اهلا بيكم في فيديو جديد على قناتكم انا وهي والنجوم. لو اول مرة بتشوف القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك اشعار بكل فيديو جديد. ولو الفيديو عجبكم ياريت لايك وكومنت وشير. شتاء قارس ورياح قوية وزلزال سيسفر عن دمار، اخطر توقعات وداد جابر لعام 2022. اهلا بكل المتابعين والمشتركين على قناة انا وهي والنجوم في حلقة جديدة من حلقات التوقعات. وداد جابر الاسم الذي يفرض نفسه في عالم التوقعات المثيرة للجدل، حيث تسبب توقعاتها صدى كبير جدا، وهذا يعود للجرأة الكبيرة التي تمتلكها عالمة الفلك وداد جابر، والأكثر من الجرأة أنها تثق جدا بكل ما تقوله من توقعات، حيث تقول وداد جابر في لقاءاتها التلفزيونية أنها تقوم بنقل ما تسمعه من وشوشة في أذنيها. قامت عالمة الفلك وداد جابر بإطلاق مجموعة من التوقعات المخيفة جدا لعام 2022 على قناة أحلى صباح اللبنانية، نرصدها لكم في هذا الفيديو. قالت وداد جابر اكتشاف حقيقة تفجير المرفأ وسجن كل من له يد فيها، وخطر على البطريرك الراعي، والرئيس عباس إبراهيم سيكون رئيسا لمجلس النواب، أما رايا الحسن فستكون رئيسة لمجلس الوزراء، سليمان فرنجية رئيسا للجمهورية، إعادة تغيير قضبان السكك الحديدية للقطارات، تغيير في لبنان إلى الأفضل وتغيير في العالم اللبناني، خطر كبير على حسن نصر الله وابنه جواد نصر الله، ضربة إسرائيلية على لبنان، بروز المرأة بشكل كبير في عدة أدوار، موت أشخاص سياسيين، بناء مراكز جديدة من قبل روسيا، حدث ديني كبير وظهور مريم العذراء، انفجار كبير في مخزن لأسلحة في حزب الله، تغيير في العملة اللبنانية، فضيحة كبيرة لشخصية مهمة بسبب تعاملها مع الكيان الصهيوني، دخول رجال دين ورجال أعمال إلى السجن، دخول جيوش من بلاد متنوعة إلى لبنان، فيه انتداب فرنسي على حد قولها، تثبيت الدولار على 12,000، إعادة إعمار المرفأ في خلال 3 أشهر، عودة بولا يعقوبيان للمجلس النيابي، وأيضا بشرى الخليل ونادية جنبلاط، ضربة سياسية كبيرة للتيار الشيعي، بقاء التيار الوطني الحر لكن مع بعض التعديلات في المسار، رفع العقوبات عن جبران باسيل، تشريع الحشيشة قانونيا، لبنان سيكون مدني، تيار المستقبل سيكون تيارين، يعني انقسام تيار المستقبل، الانتخابات النيابية ستكون صدمة للجميع، بالنسبة للمصارف بين التصفية والمحاسبة وهنشوف ناس كتير بالسجن، عودة أموال المودعين على عدة مراحل بالعملة اللبنانية، ارتفاع سعر الدولار سيظل مستمر، بقاء الرئيس ميشيل عون في القصر الجمهوري باتفاقيات من تحت الطاولة، ولكن سيأتي بعده سليمان فرنجية، فضائح جديدة في المواد الغذائية المخزنة، إعلان حالة الطوارئ في لبنان، الاغتيالات قادمة وستكون متنقلة في عدة مناطق، الضاحية الجنوبية في خطر كبير، سيشهد لبنان خضة أمنية كبيرة، ظهر البيضاء في مواجهة الإعلام بسبب حدث كبير، هروب مساجين من جديد وعودة فتح ملف المساجين الإرهابيين اللي هربوا، محاولة زرع الفتن بين الشعب اللبناني وقوى الأمن والجيش وسيكون لإيران يد فيها، عقوبات صارمة لحزب الله وأتباعه، قدوم الزوارق الإسرائيلية على الشواطئ البحرية، سيقف مطار بيروت لفترة وسيكون عليه حظر دولي، قطع الإنترنت عن لبنان، محاولة اغتيال لرئيس الحكومة، تحل مشكلة الكهرباء في منتصف 2022 عبر دولتين شقيقتين، وهتكون الطاقة الشمسية هي الأساس، طرابلس ستكون أم المعارك والأحداث من جديد، وقالت إن في ضربة على المطار، وفي مشاكل في ملفات البترول وهزة أرضية بلبنان. بالنسبة لكورونا قالت إنها مستمرة لآخر 2022. أما توقعات وداد جابر عن سوريا فقالت
زيارة لبشار الأسد وأسماء الأسد إلى لبنان. تصعيد عسكري داخل سوريا. تأزم الوضع الاقتصادي أكثر ما هو عليه. رفع العقوبات. قانون قيصر تدريجيا ولكن ليس حاليا. هناك عقوبات جديدة ومفاوضات في الداخل السوري. عودة سوريا للجماعة العربية. هجومات إسرائيلية على سوريا. عودة العلاقات السورية مع عدة دول أجنبية. وشتاء قارس ورياح قوية وزلزال سيسفر عن دمار في سوريا. تخلي سوريا عن بعض من أراضيها. لمعان أسماء الأسد في عدة إنجازات. عودة النازحين السوريين من عدة بلدان. تجنيس السوريين في عدة بلاد منها العراق ولبنان. انسحاب تركي من إدلب وانسحاب أمريكي أيضا. فتح المعابر بين سوريا والمناطق المجاورة. تغيير في الدستور السوري. تفاهم قبطي سوري برعاية روسيا وتواصل إلى اتفاق. مشاكل في الجولان. ترسيم الحدود مع إسرائيل. محاولة سرقة النفط السوري. زيارات كثيرة من عدة دول عربية وأجنبية إلى سوريا. عودة المعارضين للنظام بموافقة بشار الأسد. دخول الجيش المصري إلى سوريا لمساعدتها. تقديم مساعدات كثيرة لسوريا من كافة البلدان. مصالحات سورية مع جميع أعدائها وخاصة السعودية. مظاهرات ضد الحكومة. أما عن توقعات وداد جابر لمصر فقالت خطر كبير على الرئيس عبد الفتاح السيسي وتعرضه لوعكة صحية. أمر سيء سيحوم حول مطار من مطارات مصر. محاولات إرهابية لضرب الوحدة الوطنية ولكن الجيش المصري سيكون بالمرصاد. مشاكل وثورات داخل مصر. تغييرات بالحكومة والبرلمان وفضائح بالجملة. حدث كبير في أهرامات مصر يعود للعهد الفرعوني. مصر ستكون محط أنظار العالم والإعلام بسبب حدث كبير. مشاكل كثيرة ستواجه السيسي ولكنه سيتغلب عليها. ستشهد مصر هزات أرضية وزلازل. بالنسبة لسد النهضة لن تنتهي مشكلة سد النهضة وهيكون خطر كبير على مصر وجوارها. اغتيال شخصية مهمة بمصر. ستكون مصر مصدر لحلول مشاكل كثيرة في عدة بلدان. وبكده خلصت توقعات وداد جابر. تنويه هام: كل ما جاء في الفيديو على لسان وداد جابر هي من تتحمل المسؤولية الكاملة عنه وليس للقناة أي مسؤولية لا من قريب ولا من بعيد، وكل ما جاء في الفيديو لا يعبر عن رأي القناة. كده انتهت حلقتنا النهاردة. أتمنى أنها تكون عجبتكم. لو أول مرة بتشوفوا القناة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا إشعار بكل فيديو جديد. لو الفيديو عجبكم ياريت لايك وكومنت وشير.